قبل ما نروح رحت المطار، عنية ربي كي طفله قدام، قلت لها اختي عندي des papiers، ديري فيا مزيها، كنت هبطيهم لي، فهمتي؟ اقسم بالله كنت هبطيهم لي تلقاي la frangine، فهمتي؟ حبطتهم لك؟ هبطتهم لي، وصل ال passeport وانني تم واني في الرؤوس، تسمى تهنيت من حاجه، فهمتي؟ تخليه تما فين؟ يا ما تقدرش، ما ديك توصل لهنا تخليها تما، ما درنا والو، الناس هي حاصله ب les passeports تاعها. كملنا، قلت لك هزينا ال groupe، حطونا في بريست، قعدنا واحد 14 ساعة باه وصلنا لبريست، جوية 3 الصباح، 4 هذيك، المهم دنيا ظلمة، دخلنا الغابة ما فهمناش من ولا من، تسمى كيما حطونا ثلاثة طوموبيلات ولا أربعة، قالوا لنا direct هاي يدخلوا. دخلنا déjà، شتي كيما دخلت ضربني، بدا يضرب فيا الشوك هذاك الجرح على عينيا، تلمو الدنيا ظلمة، ما تقدرش تشعل الفلاش، تمشي بال GPS هكا كمية وتطفي، كمية وتطفي. بدا يطلع النهار l'essentiel، وصلنا وين الشباك، الشباك تاع بيلاروسيا. شتي تاع بيلاروسيا الحرقة منها عافية ولا عافية، ما كي يحكمك يقول لك روح روح، لا يقول لك روح، يقول لك روح، تسمى هما ما يتفاهموش مع على بالي. مع ال Polish. دخلنا، مهم وصلنا للشباك، l'essentiel ما صرا والو، عافية خلاص.